السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في الكوريجي ديال ليكزارسيس. ان شاء الله في هذا ليكزارسيس هذا اول حاجه غادي نخدمو في هذا الفيديو هو كيفاش نخدمو الطابلو د ريبارتيسيون. بالنسبه للطابلو د ريبارتيسيون عندنا كنعرفو بلي في لي زيكزارسيس سامبل تيكون عندنا توتال، كيكون عندنا لي زاتولي اوكسيليير اللي كتكون فيهم لادمينستراسيون لونتروتيان، اي حاجه كتكون غير اوكسيليير في لونتربريز. بالنسبه لي زاتولي برينسيبال كيبداو من لاتولي ابروفيزيونمون اولا اتولي داشا اولا سيرفيس داشا. يعني من هنا لابروفيزيونمون سي ان اتولي برينسيبال حتى الديستريبيسيون، هادو كاملين كيكونوا دي زاتولي برينسيبال. بالنسبه لادمينستراسيون لونتروتيان وبزاف ديال لي زاتولي كيكونوا قبل لابروفيزيون كيكونوا غير اوكسيليير. بالنسبه هنا عطاونا مجهول واحد اللي هو لادمينستراسيون. بالنسبه كيف ما قلنا لا فيديو القديمه في لي زيلمون سيبليتيف شنو هما، عندنا لي شارج انكوربورابل. حنا عاطينا نقلبو على توتال د ريبارتيسيون بريمير، يعني خصنا نزيدو عليه لي شارج ولا لي زيليمون سيبليتيف باش هكا نوصلو توتال د ريبارتيسيون بريمير باش نقدرو نخدمو التمرين ديالنا ونكملو الطابلو اللي عاطينا كنا نحسبوه. بالنسبه لي زيليمون سيبليتيف كيف ما قلنا في الفيديو الفايت، لي زيليمون سيبليتيف هما لي شارج هما لا rémunération de capitaux propres, la rémunération de l'exploitant وهما لي شارج سبستيتيسيون اولا لي كوكاشي. بالنسبه لهاد الحاله هادي ديال هاد ليكزارسيس اللي عطاونا هنايا، عطاونا لا rémunération théorique des capitaux propres est calculée auto ديال 10.5%. بالنسبه لكيفاش غادي نحسبو الكالكول ديالنا، نمشيو نقلبو على الكابيتال. عطينا الكابيتال هو 2,600,000 مضروبة في 10.5. نشوفو لا بيريود اللي كنخدمو فيها واش مونسييل تريميستريال ولا سيمستريال. في هاد الحالة هادي عطاونا بوغ لو موا جوان، يعني كنعرفو بلي كنخدمو مونسييل، يعني غادي نضربو 2,600,000 مضروبة في 10.5 مضروبة في 1 مقسومة على 12 غادي تعطينا هي 22,750. 22,750 شنو قالوا لينا في التمرين؟ 22,750 يعني غنكتبوها هنا في التوتال ديال لي زيلمون سبليتيف باش نريبارتيوها على لي زاتولي اللي عاطينا 100% في لادمينستراسيون. يعني داكشي اللي غيخرج لينا هنايا غادي نحطوه ديريكتومون في لادمينستراسيون. يعني هاد التوتال هذا اللي هو 22,750 اللي ضربناه في 100 وقسمناه على 100 غيبقى هو الناتج، كنحطوه هنايا. بالنسبة للتوتال د ريبارتيسيون بريمير عندنا هما لي شارج انكوربوراب بلس لي شارج سبليتيف كيعطيونا هاد المونطو هذا. بالنسبة ل 27,250 زائد 22,750 عطاتنا 50,000. بالنسبة لابروفيزيونمون ديجا عطاوها لينا في التمرين، يعني ما غنزيدو عليها والو غيبقى هي النيت نفس الطريقة لي زاتولي الاخرين. بالنسبة دابا غادي نخدمو على لادمينستراسيون. هنا عطاونا غير مجهول واحد، يعني هاد المونطون غيعط هو النيت. هنا علاش درناه بالناقص؟ حيت فين ما كتلقى لينا اتولي مع اتولي كنديروها بالناقص، ولكن ما كنريبارتيوهش بالناقص كامل، كنريبارتيوه بالموجب ديالو. ولكن هنا غير باش كنديرو هاد 50,000 ناقص 50,000 كتعطينا صفر. يعني في التوتال د ريبارتيسيون سكوندير خص ديما دوك لي زاتولي اوكسيليير خصهم ديما يعطيونا صفر كيف من فهاد الحالة، يعني 50,000 ناقص 50,000 كتعطينا صفر. بالنسبة للريبارتيسيون اللي عندنا هنايا في لادمينستراسيون شنو قالك بالنسبة لادمينستراسيون بالنسبة للابروفيزيونمون 40%، يعني ديك 50,000 في 40% غتعطينا 20,000. في 20% وحنا غاديين كنريبارتيو في دوك لي بورسونتاج اللي عندنا. 40% تعطينا 20,000، 20% تعطينا 10,000، 20% 20%. بالنسبة لهنايا درنا 50,000 ناقص 50,000 صفر. هنا غادي نبداو بالتوتال د ريبارتيسيون بريمير، يعني 97,200 زائد 20,000 غتعطينا 117,200
كنبقاو غاديين بهاد الطريقة، يعني كنجمعو غير التوتال د ريبارتيسيون بريمير غير في هاد لوكا ديال التمرين. باقي ان شاء الله غادي نشوفو تمارين اخرين ونشوفو كيفاش كيتعمر الطابلو د ريبارتيسيون ديالهم. بالنسبة لهنايا هادشي كنمشيو بنفس الطريقة، يعني كاملين بنفس الطريقة. غادي نجيو لا ناتور دو لونيتي دوفر. هاد لا ناتور هادي كيكونو هما عاطينها لينا في التمرين. بالنسبة لهنايا قالك درهم داشا دو ماتيير بروميير. بالنسبة لاتولي 1 اور مان دوفر. بالنسبة لاتولي 2 اور مان دوفر. بالنسبة للديستريبيسيون ارتيكل فوندي، يعني كل انيتي فوندي. بالنسبة لهنايا قالك درهم اشطي، يعني شحال من درهم شرينا، كل درهم شحال شرينا فيه. غادي نجيو للتمرين ديالنا، غادي نقلبو على لي زاشا. لي زاشا عندنا هما هادو. عندنا في لي بلاك دالومينيوم شرينا 5000 متر كاري 190 درهم للمتر كاري، وشرينا بالنسبة لليوتيوب 37000 متر ب6 دراهم للمتر. يعني هنايا قالك درهم اشطي، يعني هاد الكونتيتي في لو بري هي كتساوي لنا درهم اشطي. يعني هنايا شرينا 5000 مضروبة في 190 زائد 37000 مضروبة في 6 اللي هي اللي درنا هنايا. 5000 مضروبة في 190 زائد 37000 مضروبة في 6 عطاتنا 1,172,000. بالنسبة للأور مان دوفر كنجيو ديما للتمرين ديالنا، كنجيو لي شارج ديريكت، حيت هنايا غنريبارتيوهم على حساب باش نخرجو من طابلو دو ريبارتيسيون دوك لي شارج انديريكت. يعني بالنسبة لاتولي 1 قالك 13500 فيها 9000 ساعة بوغ لا كوب لو فاسوناج دو تيوب طو اوغير 12 درهم. هنا قالو لينا غير اور مان دوفر، يعني 13500. بالنسبة لاتولي 2 تا هي اور مان دوفر ان ناطون نيسيسيت 30 دقيقة دو مان دوفر طو اوغير 10 دراهم. يعني قالك كل اونطين كتاخد لينا 30 دقيقة. يعني هنايا شنو غادي نحولو؟ غادي نحولو شحال من اونطين قداتو لونتربريز، يعني شحال من اونطين دارت ليه البرودكسيون باش نعتبرو، حيت حنا خدامين بأور مان دوفر ماشي بنص ساعة، يعني خدامين بأور، يعني غادي نعتبرو كل جوج ديال لي زونطين كيساويو لنا ساعة. بالنسبة باش نعرفو هادي شنو درنا في التمرين ديالنا، غادي نشوفو شحال برودوات لونتربريز. نمشيو لا برودكسيون ديال لونتربريز، برودكسيون ديال 16500. حنا قلنا كل انيتي قداتها لونتربريز، يعني كل جوج ديال لي زونيتي في ساعة، يعني 16500 مقسومة على جوج زائد 7600 مقسومة على جوج هي اللي درنا هنايا، عطاتنا 12050. هاي 16500 مقسومة على جوج زائد 7600 مقسومة على جوج عطاتنا 12050. بالنسبة لي زارتيكل فوندي، يعني قالك شحال من ارتيكل بعتي. غادي نجيو ليكزارسيس ديالنا، نمشيو لي فونت. باعو 17000 وباعو 8000، يعني 17 و 8000 هي 25000 هي اللي درنا هنايا. بالنسبة باش نلقاو لو كو لونيتي دوفر هما توتال د ريبارتيسيون سكوندير، يعني 1,117,200 مقسوم على 1,172,000 عطاتنا 0,1. بالنسبة لاتولي 1 378,000 مقسوم على 13500 عطاتنا هي 28. بالنسبة لاتولي 2 عندنا 301,250 مقسوم على 12,050 عطاتنا 25,000. بالنسبة للديستريبيسيون عندنا 50,000 توتال د ريبارتيسيون سكوندير مقسوم على لو نومبر دو لونيتي دوفر عطانا هو جوج. بالنسبة للطابلو د ريبارتيسيون كيعاوننا باش نلقاو لي شارج انديريكت، يعني في الطابلو د ريبارتيسيون كنحسبو لي شارج انديريكت باش يعني كيكون عندنا دي شارج اللي ما كيكونوش باينين، خصنا نزيدو نحسبوهم في لا برودكسيون ديالنا. حتى لهنا كتكون لا فيديو الاولى
ديالنا سالات. نتمنى نكون فتكم كيفاش تعمر الطابلو د ريبارتيسيون. باقي ان شاء الله غادي نخدمو دي زيكزامبل اخرين اللي مختلفين على هذا الطابلو هذا، اللي كيكونوا فيهم مثلا جوج ديال لي زاب ديال لي سيكسيون اوكسيليير. شكرا على المتابعة ديالكم. نتلاقاو في البارتي الثانية اللي غادي يكون فيها طابلو او ديال الكوداشا زائد سي بي. ونتمنى نكون فتكم ولو شوية في هاد لي دو فيديو اللي دازو. وشكرا على المتابعة ديالكم مرة أخرى. الفيديو الجاي إن شاء الله.